هذا جهاز تبريد، طبعا تقدروا تقولوا مكيف بس اما بشكل كبير، بس طبعا المكيف تبريد هواء، هذا تبريد مي مثل ما انكم شايفين. هون مدخل ومخرج المي، هون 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 تدخل المي سخنة، من هون تطلع باردة. طبعا خزان المي هاد بيتبرد، يعني المي بتدخل تتبرد، تمام، وبترجع بتروح على ال system، بترجي لهون. هذا موتور، طبعا قمنا بتغيير الموتور، بدلنا الموتور. طبعا القصة شوي مشربكة، بس هي ما مشربكة. طبعا جهاز مستعمل اجينا صلحناه، هذا الموتور غيرناه. طبعا الموتور انتو بجوز يبين عليكم صغير، بس هو كثير كبير، ما يعادل الشبر 2 3، بصدر وصل سمعت بالاخير. هذا هون المبخر، هذا هون بيتم تبريد هون بهذا الجزء. هي مضخة مي. هذا هون الرادياتور. طبعا الرادياتورات نوعين، نوع ب هذا الومنيوم ونوع ثاني والله بورجيكم اياه بفيديو ثاني ان شاء الله، بيجي نحاس. هذا صلحنا كنا بتصليحه.